نننې ویډیو کې د مانځه الفاظ هغه باندې موږ تاسو مشق کوشش وکړو چې د مانځه الفاظ موږ صحیح شي. الله أكبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بعض خلق وي مالك يوم الدين، مالك بنوع مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. باجي سبحان ربي العظيم سوق عظيم وين عظيم وعظيم منوي سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. اللهم ربنا لك الحمد مليشي اللهم ربنا ولك الحمد مليشي ربنا ولك الحمد هم مليشي سيدة ربنا لك الحمد ربنا ولك الحمد اللهم ربنا لك الحمد أو ربنا ولا اللهم ربنا ولك الحمد ده طول ويلش. الله أكبر سبحان ربي الأعلى الله أكبر التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا. بعض خلقوا السلام علينا السلام علينا بنوعي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. دعاء قنوت اللهم إنا نستعينك. فديك خلق دير زيادة غلطي كي بدعاء قنوت نو دا غلطيان يخفلي أوعسي. اللهم إنا نستعينك بعد خلق نستعينك نستعينك ندي اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك بعد وي ونؤمن بك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك. بعض خلق وي نشكرك ونكفرك او بعض خلق وي ولا نشكرك او ولا نكفرك. ولا نشكرك چې دی معنی بدل شو ولا نشكرك مونږ ستا شکر نه وباسو الله ته وایو او ونشكرك مونږ ستا شکر وباسو نو معنی پاسې دیږي ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.